معاهم. بالعقل جمال عيط لك بالماضي في تليفون، قال لك تجي l'équipe nationale؟ اه، قال لي est-ce que تجي؟ قلت له bien sûr. قلت له شنو؟ قال لا، تجي l'équipe nationale. قال لي mais à condition لازم تبين باش تلعب، تبين لي في l'entraînement بلي prêt ومنا. قلت له bien sûr، وكيما كان الحال الحمد لله. بالعقل بالعقل، دخلت لل stage. خلينا يا احمد خلينا. والله غير انا حابين نعرفوا هذه، c'est intéressant بزاف. لحقت لل stage. ما تصوتيليش جمال باش نروحوا نرقدوا. لحقت لل stage، احكي لي بالعقل. مش نحكي لك stage كيفاش دخلت، شكون لقيت، كيفاش لقيت بالماضي، كيفاش لقيت les joueurs؟ بقى نجوم افريقيا، شكون لقى؟ bon شوف، الله الله. كانوا مازال ما داوهاش 2018. هذوك هما النجوم اللي لقاهم، هذوك هما. خلي الباقي يحكي. هذوك هما اللي لقيتهم، تصفاو تصفاو، صفى منهم، هو صفى نحى هذوك واحد ستة ولا سبعة. ما راكش شايف جمال ال stage الاول كي دخل كيفاش كانت العقلية هكذا؟ ما راني زعما عندي des images هكا، mais ما رانيش شافي مليح مليح. لا، est-ce que زعما صح كانت مقسومة، les immigrés وحدهم، توعنا وحدهم؟ انا شو الصراحة والله ما عشتها هذه، والله ما عشتها. دوك شوف، بالك ما على باليش، بالك اللاعب ال joueur تاع ال championnat عنده شوية هذاك النقص باللي هادو هما خير منه parce que يلعبوا في l'Europe منا، بالك حشمه، يدخل حشمان. mais احنا الحاجة المليحه اللي صرات، وحنا كنا زعما انا بغداد يوسف شو كانت عندنا شوية ثاني الكفة كانت لا. متوازنة. كنتوا غاشي شويه، رامي يوسف. ماشي هذا غاشي، كانوا ملاح، ماشي هذا غاشي. جمال ماشي غير غاشي يا اخو. انا بالنسبة لي كاين ناس ما تعرفش تهضر français، ما راحش يجيبها مع محرز يا اخو، ما يفهمو ما يفهم له، راح يجري مع بونجاح. ماشي زعما مقسومه، تتبان لك مقسومه، هي ماشي مقسومة. يا شوف. لا، كاين période وين كانت مقسومه، اصبر اصبر، كاين مع كانت بالماضي مقسومة. jamais كانت مقسومة. مع بالماضي. يا خلي مهدي، مهدي خليه يكمل باش نروحوا نرقدوا. روح يا جمال، دخلت لل stage وبعد وليت تروح مع بالماضي souvent. احمد شوف، عندي شغل، عندي des images، ما عنديش زعما هكا شغل مانيش شايف في كلش. معليش خلينا مهدي. في stage. وليت تروح souvent، وليت تروح دايما. قبل Coupe d'Afrique كنت ضامن بلي حتلعب titulaire الله؟ لا، ما كانش اللي كان ضامن، درنا واه الحمد لله. لعبنا زوج les matchs amicaux، ولعبنا مع المالي ومع تونس. بوروندي. بوروندي 1-1. تاع قطر. ربحنا. مالي وبوروندي. مالي ربحنا 3-2 je pense، ودرنا 1 مع بوروندي normalement. 1-1. تما دار l'équipe، puisque même بن ناصر ما كانش titulaire اسماعيل حتى في les deux matchs هذوك باش.